يا خياني ملا جو على بنوي التو تشوف لك بوتون تاع ذا وتقول لك واحد يغمس فيا متعدي في الثنيه كحيت تلفتت لي وحده وهيعتك دقه انت قلت لي بستة دقة دقك نعرفك بنيت عمي باش نكلمك اسمع كانك على باب موي فقره ما فق على قصر راسك بنيت عمي من نعرف اسمع عندي يمي تموت عليك بقله ليك وبقله لامك اسمع عندي خويا كان يشوفك من اول مره لم يحبك برشا بنيت عمي ايش نعمل ايش اخطبه منين جاني بنيت عمي زوالي مثال ايش يخطب ها بنيت عمي راني بطال ايش يخطب بطال خير من بلاش حالها الرنديفوات هاد الخطيبة بتاعي تو 3 سنين الرنديفو معاها لنهار جتني في الموعد ديما عاملة روتار باربعة خمسة ستة 17 ساعة اخر نهار جاية هاري جيتك وانك بنيت عمي نهار كامل السنة فيك هكا هو موعدنا لما اسمع اقعدي باهي باهي ما عليناش هاي نمشي نشربوا حاجة هاي اقعدي فم مش باهي لمعتك ومش باهي لجيبي اسمع اني جاي اليوم رابش نحكو كان على المستقبل انا مستقبل مرسى تلاقي المستقبل الاخر مستقبل جابس تلاقي مستقبل انا وياك مستقبل انا وياك اسمع بنيت عمي اني لبرا باش ناخذها زي ما تكون تعرف الطيب راه طيب ولد عمي وانت تعرفه يا بنت الطيب تطيب على الطبق وانت خي قلت لي حاجه طيبي هالي ما طيبتها لكش بالله باه تعرفيش الطيب كسكس كسكسي عندك حق من دكتاش من يديك يبدا في الرند والمايونيز والمعدوس والكبار يس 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 باهي بنيت عمي تعرفيش الطيب ملوخيه برب ملوخيه تعالى بحذانا اثنين الجاي ذوقها كيبدا فيها الفريانط والزيتون والسلك والقراع يزي يزي بالله تعرفيش الطيب عزه بنيت عم عزه بالعظام ولا بلاش يا بنت عز تعبتين عظام توخري تقدمي توخري تقدمي وترمي في القلاي وانا خايك جيت نوخر نجيك في الموعد